سيداتي نووي سادتي، الرئيس فلاديمير بوتين. قالوا لي يا بوتين arrête، نطلق بومبات و s'arrête. اوروبا قاع حقروني، حبوا يذوقوا النواوي. قلت له رئيس اوكرانيا، قلت له ايه، قلت له بصح هو تبلاني. آية المهم النواوي النواوي النواوي، هذا بوتين يقول النواوي النواوي النواوي، هذا بوتين يقول. هاد الغنية في خاطر كاع بالروس ولاد موسكو. هيا tout le monde، هيا هيا tout le monde. هاي خلاص. زدنا غنية. اه خلاص، هاي déjà كل واحد يقلع لدارو. هاي خلاص ودراهمكم. هاي هيا.